جولة جولة FM. نرحبوا بضيوفنا الكرام وبجوهرة FM في فضاء سوس مول، وين عارضين الموديلات الجديدة للبيع، الهواتف الجديدة من شركة اوبو، الموديل اوبو رينو 5 واوبو رينو 5 5G. كما تشوفوا قاعدين نستقبلوا في الحرفاء نتاعنا، نوريهم في تليفوناتنا، حاطين على ذمه الحرفاء نتاعنا طاولتين اختبار وين نجموا يجربوا فيهم الموديلات هذوما جدد، الاوبو رينو 5 والاوبو رينو 5 5G، اللي يتمتعوا بخصائص كبيرة، منها يعني قوة الكاميرا اللي équipée بال intelligence artificielle اللي تنجم تعطيك معناها تصويره مزيانه برشا. متميزين زاده بقوة ال charge نتاعهم، ال portable هذايا مجهز بال fast charge اللي يخليك معناها تشارجي تليفونك في وقت قياسي، واكيد بالخصائص والمميزات التقنية اللي متعوده بها شركة اوبو. donc حاطين زاده اخصائيين بيع على ذمتكم باش يوجهوا السادة الحرفاء وينجموا يعاونوهم في اختيارهم لمنتوجاتنا. كما عودت اوبو حرفاء زاده تمتعهم زاده بتخفيضات مهمة وباسعار تنافسية، اللي كل الزوار باش يجيو سوس مول باش يتمتعوا زاده بهدايا وبعروض استثنائية.